لا في l'organisation لا في حاجه، خلاص. علي بالحاج، encore moins علي بالحاج خاطيه، كان صغير، ما كانش leader، ما كان والو، خاطيه. المسيرة هذيك حاجة اخرى، المسيرة مشات لانها فيها حوايج هضرنا عليهم بزاف. ولكن خالد نزار يقول لك بلي، نوليو النزار، خالد نزار يقول لك بلي بالحاج كان في المسيره، ما كانش في المسيره، était pas في المسيره. علاش تكذب؟ ما كانش حاضر في المسيره. ما كان. خالد نزار est un menteur، كذب، ما كانش في المسيرة نهائي. شكون اللي جابوه في المسيره؟ وحده هو جابوه في المسيره. ومن بعد يقول لك واحد من جماعة علي بالحاج تيرا في السماء. وشفتو تا السيد هذا، حكمتو وشفتو تيرا في السماء، وشفتو بلي تاع علي بالحاج، وكاين اللي تيرا من السماء، كاين صح سمعتو تا سمعنا، حنا ما سمعناش. الشرطة اللي كانوا sur place ما سمعوش. اللي كانوا اقرب. ما سمعوش، كانوا تما ما سمعوش. كاين واحد سيدي تخلع ولا حاجه، شاف الشعب جاي ليه قرص، الصراحة راح على هذيك قرص. Voilà ce qui s'est passé. هو الحاجة ويحصل باش الناس يكونوا معاه. في علي بالحاج، اي ما عندنا الحق حنا نديرو هو à l'origine، هو اللي دار كل شيء، دار كل شيء. Non monsieur، غلط. علي بالحاج n'était pas héros à l'époque، مازال كان متبوع من الشرطه. علي بالحاج من اللي بدا يخدم ويدير في المساجد وكذا، والشرطة تبع فيه. على كل حال ال dossier تاعو كان معروف، mais n'était pas dangereux à l'époque pour la police، فهمت؟ والخديري قال لهم علي بالحاج ماش حاجة كبيره، ماش حاجة اللي تخوفنا ولا حاجة كبيره، معروف عند المصالح تاعنا، normal. وفي المسيرة ما شفناش، on n'a pas remarqué، personne n'a remarqué. هذا خالد نزار l'a remarqué وحده، parce que خالد نزار لازم يلقى justification، لازم يلقى حاجة باش يحصل في الناس. توصل حتى يقول لهم باللي لما صارت الفوضى كانوا مصالح كامل، حب يقول الامن الوطني والدرك والجيش، باش كاع يقول appliquer tout le monde. باش كاع كيف كيف. Non monsieur، non monsieur، حنا كانوا عندهم السلاح، الشرطة اللي عندهم السلاح c'était تاع الشرطة القضائية et cetera، généralement ما يدخلوش في الامر هذا، c'est les unités d'intervention. الامر هذا مش تاع الشرطة القضائية تروح لل terrain تاعك مع la ما تجيش، فهمت؟ Donc حب يحصل هذا في هذا. والاسباب اللي خلاته يجبد عليه بالحاج قال في المسيرة معروف على كل حال، باش pour justifier un peu la réaction de l'armée، les instructions qu'il a données par la suite. هذا هو، c'est tout. واللي واقع واقع. كون جا مثال علي بالحاج تما، حنا كنا نقولوا كان تما شفناه وتم. كون شفنا واحد من الجماعة تاعو ولا واحد الشرطي تما كان تما وشاف واحد من الجماعة تاعو قال، او واحد من تاع الجماعة تاعو، نقولوا واحد من الجماعة هذا نحوسوا عليه ونجيبوه. حنا نفرضوا كان فما. السيد n'a pas été identifié، d'accord؟ والسلاح اللي او يقول تيرا به ما كانش سلاح. Donc هضره هضره واش تحب يا اخي، ولكن انت عندك هضره وانا عندي هضره والاخر عنده هضره. On est tous libres de dire, donner notre opinion et notre lecture des événements d'octobre. انا quand j'ai fait une étude sur octobre سقسيت الناس كامل بزاف، الشرطي اللي كان واقف هنا والاخر اللي كان دير والاخر اللي كان باقي ما مخبي، واحد كذا. L'analyse تاعي اللي objective موضوعيه، وبالنسبة لي تحديد المسؤولية الظاهر واضح. هذه la responsabilité morale de خالد نزار est engagée 100%، ما كاينش مناقشه، ما كاينش مناقشه، فهمت؟ Oui. باش في المستقبل ان شاء الله امور كيما هذه d'abord تاع المختصين، الناس المختصين et les gens qui ont l'Algérie dans leur cœur، فهمت؟ انا فهمت النظرية تاعي شوية قبيحة في الامر هذا. معليش. On donne pas la responsabilité à des gens comme ça يا راجل، عيب عليك، فهمت؟ ما نمدوهاش كاع معلقه بينك وبين السيد هذا، دير فيه ثقة ما ديرش، والله صعب امرك. Il s'agit du sort d'un état، d'une nation. Oui. حياة الناس هذه يا خويا، اي بلاد جاو عليها حنا والدينا راحوا عليها سيدي. شو هذا صح؟ ايوا باش يجي واحد يشطح ليا ما نعرف كيفاش، t'as compris؟ Oui. Donc il faut mettre un terme à tout ça. والحمد لله هادو تاع فرنسا هم كامل pratiquement برا كامل، اصلا شكون اللي يبقى منهم تاع فرنسا؟ هادو السوسه تاع l'Algérie، c'est les DAF اللي يقول لهم هذاك، هذوك هما السوسه تاع l'Algérie. Promotion Lacoste. Promotion، هذوك هما السوسه تاع l'Algérie. اذا ما بقاش منهم واحد في ال circuit ولا je sais pas اللي مات مات ولي سمعت، لا هذا السوسه، هذه السوسه. منا نروح ان شاء الله يكونوا المخلصين تاع الجيش، وكاينين des officiers supérieurs، même à l'époque في 88 كانوا des officiers supérieurs قاريين فاهمين، ولو ما داروش ال terrain بس ما عندناش امر كيما هذا ما صارش في البلاد، عندهم الفك كيفاش يمشيو كيما مع الشعب واش يديروا، ناس لاباس بهم. هادو كانوا يسيروا الامور، parce que حنا الشيء اللي ما قدرنالوش هو العدد نتاع الشرطة ونتاع الدرك الوطني ما يكفيش، والامكانيات المادية ما كانش. كون جا عندنا العدد suffisant on n'aurait pas eu besoin de l'armée، On aurait réglé des problèmes nous-mêmes. On a eu des problèmes تاع Tizi Ouzou, il y a pas eu de dégâts. Des événements تاع Tizi Ouzou, il n'y a pas eu de dégâts. On a eu à Constantine, il n'y a pas eu de dégâts. On a eu à Sétif, il n'y a pas eu de dégâts. سمعت كيفاش؟ On n'a pas eu de dégâts. Bientôt سي معمي خير. علاش chaque fois كيما نقولوا des fois غير c'est واحد les problèmes يوقعوا في البلاد c'est موراهم غير السياسيين؟ C'est vrai. موراهم يعني اللي يبداوهم اللي سبب هذه الازمة الفلانية les politiciens هما اللي يجبدوا روحهم يعيطوا l'armée ولا يعيطوا la police يدخلوا. ياك c'est un problème كيما نقولوا هذا social وكل المفروض قبل ما تدخل مصالح امن ولا جيش ولا ولا هذو les politiciens. حل المشكل، حل المشكل. وين راهم؟ اي حل المشكل d'abord sur le plan social، حل المشكل d'abord بدا بحل المشاكل. قال له مثال même الشابيه l'époque سمع بلي كاينه فوضى ربما avant d'arriver octobre، 5 اكتوبر، ربما كي سمع l'information هذه صحيحه ولا مش صحيحه واش عليه، قال يا جماعة ها واش راح نديروا، واش راح نديروا، نديروا ان شاء الله نريقلوا مشاكلنا. ما بكري c'était الشعب هنا هما هنا، كيما درك كيف كيف الشعب لهيه هما هنا s'occuper المشاكل تاعهم. ربي يهديك، حاكمين البلاد قاسمينها البلاد، ولا فلان حاكم البلاد هو ثاني الناس بالك ربما كانوا فيه بالك حركة فيه ما حاكمين البلاد ثاني كيف كيف، d'accord؟ سمعت؟ donc ما يخممش على الشعب. كي يدخلها ودخلها يقول لك عندي الجيش، الشعب ساهل، عندي الجيش، les moyens lourds de l'État عندي، حاب يقول يحلوا روحهم نقمع. Non monsieur, ça marche pas comme ça. ما ماتوش الناس pour ça، 1,5 million de martyrs pour ça. ما تعذبوش والدينا pour ça، باش في l'indépendance تجي تخرج لي blindé وتيري عليا انا algérien وانا يديا فارغين وتلعب البالو في ال quartier. سبحان الله وبحمده. لا لا. حتى les témoignages نتاع الناس اللي قصوا عليهم تيراو عليهم. واللي عذبوهم، ماشي غير اللي لا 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 لا، c'est plus grave. الراجل يقول لك ال témoignage تاعو، يقول لك انا جيت باش نمنع واحد الطفلة نهزها من التروطوار، جاو لي ثلاثة جنود وقصوا عليا neuf balles، جاوني neuf balles. هذا دفاع شرعي تسميه؟ دفاع شرعي هذا مش دفاع شرعي يا اخي. كيفاش يجي هذاك ناس وحده ويجي تيري عليها؟ الدفاع الشرعي تعود ناس راح تقتلني، نرد الفعل تاعي يكون عنفي. هذا السيد راهي من هذاك يتيريو عليه في الثلاثه، قال جاي neuf balles او عنده يدو هذيك محشوشه، هذاك مسكين هذاك. Il y a d'autres témoignages. درك حنا حبوا يوصلونا في واحد الوقت معين واش يقول الضحيه، واش تقول الضحية اللي مازالت حيه، والضحيه في حوايج ما لازمناش نمنوها تكذب، سمعت؟ واش يقولوا les témoins تاع الضحية اللي ماتوا يكذبوا. شكون يقول الحق؟ خاف الزار، خاف نوصل الشيء اللي يقول هذيك هي هو نعطيوها الحق، والناس المعنيين بالامر اللي الناس يتيروا عليهم وراحوا فيها يقول لك هذاك غيكذب. ما راهوش غير خالد نزار، حتى نعطيك exemple، يعني حتى واسمو علي هارون dernièrement قال لك احنا سلكنا البلاد، يعني بالنسبة ل 250 c'est rien. قالها récemment على قيد توقيف مسار انتخابي، هو بالنسبة ليه انقاذ الجمهوريه. Je me demande ولا يعني لا، هو كان يجيك بطريقة اخرى، قال لك قالوها اخرين عسكر ولا قال لك s'il faut tuer 3 millions d'Algériens, on le fera pour sauver le pays, d'accord؟ قالوها بزاف، قالوا النوع هذا. بين قوسين est-ce que هذا منطق؟ السياسه هذه كان بزاف يستعملوها، s'il faut tuer 3 millions, on va garder 30 millions, on sauve le pays. الهدف هذا، فهمت؟ هذه جريمة يا اخي، c'est crime ça. علي هارون، تهضر عليه هارون المخلوق هذا، واش دار في الثوره؟ في الثورة هنا واش دار؟ هو بالنسبة لي مجاهد. اعطيني التاريخ، واش دار؟ واش من جبل كان؟ يعني ما كنت التاريخ تاع علي هارون، طلع التاريخ تاع علي هارون، كان جيت وطلع الجبل لبس تاع الجنود تاعنا وتير على واحد روح عليا ولدي، d'accord؟ لا، قبل ما يهضر هذا الناس يكبروا فيهم ويزيدوا فيهم باش تاع بعضهم. واش درت؟ تقول لي en réalité, qu'est-ce que tu as fait pendant la révolution؟ فرنسا ما فرنسا، وكنت فرنسا كنت. Ah monsieur, la révolution, c'est là, c'est les maquis sont là. جبال معنا سي حنا الشيء تاعنا كان خادم على فرنسا ولا fédération de France ولا، وكان قاري الشيء تاعنا، قرا des bacheliers déjà à l'époque، فهمت؟ La révolution, elle est en Algérie, pas ailleurs. Tu as compris؟ هذا اللي يحل فمو، pourquoi lui donner du crédit؟ هاني هارون يهضر كيما يهضر، وربما انا صحفي ما نهضرش معاه خلاص، نهضر مع الناس اللي صنعوا الثورة algérienne، oui نهضر معاهم. جيب لي خالد نزار، جيب لي واحد اخويا في fédération France quelque part, je sais pas، واحد كان يدور في تونس وفي المروك في بروكسل، ومن بعد يقول لك انا مولاها حتى انا. يا ودي الناس دخلوا l'Algérie في l'indépendance ولا مسؤولين pendant la révolution، ما يعرفوش l'Algérie، دخلوها من بعد la révolution. Ils sont de grands responsables dans ce pays. C'est grave. علاش الدولة برك حنا برك اللي عندنا les spécificités مازلنا فيهم. T'as compris? Oui. Donc l'histoire, il faut pas la déformer. Déjà حنا ما درناش التاريخ تاعنا، ما كناش، كنت صغير انا، ماشي 54. الله يبارك. سمعت وخلطوها لنا، سمعت لازم نخلطوها بالمستقبل، الناس هذو ما يعرفوا والو، يبقى فلان héros، فلان héros، beaucoup لاباس بها، ما درك السيد خاربها، كان مع فرنسا والاخر يخدم، سمعت كيفاش؟ Donc هاد السياسة هذه كاملة وهذا الشيء تاع اللي يقولوا هادو تاع درك اللي قايلين هذا اللي هارون ما نعرف واش la philosophie، philosophe كون يعني الصح يهضر لك حاجة اخرى، كون يقول لك الحقيقة يهضر حاجة اخرى، فهمت كيفاش؟ Voilà, en gros, ce qu'on peut dire. Oui.